انتوا شايفين. هنزل عليها بمعلقه واحده من الشربات، معلقه بس واحده يا جماعه من الشربات. وكمان هعمل ايه بقى دلوقتي؟ هحط طبقه من الكريم شانتيه اهو، طبقه عندي من الكريم شانتيه زي ما انتوا شايفين كده، طبقه حلوه من الكريم شانتيه. تمام. وهنزل بطبقه تانيه من الكنافه اللي بالمانجا. بس قبل ما هنزل بالطبقه التانيه هحط زي ما انتوا شايفين كده، نجيب بالمعلقه عشان ما تتفرفتش مننا، جزء كده من المانجا اهو. تمام. هنزل عليها بطبقه من الكنافه اللي بالمانجا، معلقه كده